السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. فضل الذكر يا أحبابي، قال الله تعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين أمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، عد الله لهم مغفرة وأجر عظيم. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفية ودون الجهر من القول الغدو والأصال، ولا تكن من الغافلين. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند ملككم وأرفعها في درجتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى. قال ذكر الله تعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه، إذا ذكرني فإن ذكرني في نفس ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. وأن تقرب إليه شبرا تقربت إليه ذراعا، وأن تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. وعن عبد الله بن يثر رضي الله عنه أن رجل قال: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد قصرت علي، فأخبرني بشيء أتثبت به. قال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة، فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين في غير اسم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكما إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربعة خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. وقال صلى الله عليه وسلم: من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله طارة، ومن اضطجع مضجعا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله طارة. وقال صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم مجلسا لم يذكر الله فيه ولم يصلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، صلوا على النبي يا أحبابي، نبيهم إلا كان عليهم طارة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من قوم يقومون مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حصرة. أذكار الاستيقاظ من النوم يا أحبابي، هنقول: الحمد لله الذي أحيانا بعد أماتنا وإليها النشور، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، رب اغفر لي. دي الاستيقاظ من النوم. وحنقول أيضا يا أحبابي: الحمد لله الذي عفاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولى الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض: ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم أمين يا رب. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان إن آمنوا بربكم فأمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا
وتوفنا مع الأبرار. ربنا وأتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم إني لا أضيع عملا منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأودوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لا أكفرن عنهم سيئتهم ولا دخلناهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم، أعوذ بالله، وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، اللهم اجعلنا منهم خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. دعاء لبس الثوب. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة. دعاء لبس الثوب الجديد. اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شر وشر ما صنع له. الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا. تبلي ويخلف الله تعالى ألبس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. ما يقول إذا وضع ثوبه؟ بسم الله. دعاء خدخول الخلاء. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. دعاء الخروج من الخلاء. غفرانك. الذكر قبل الوضوء. بسم الله. أما الذكر بعد الفراغ من الوضوء، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حاجات جميلة جوه لازم نعلمها لها يا حبايبي من دخول الخلاء وخروج. ونقول برضه اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. الذكر عند الخروج من المنزل. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم اني اعوذ بك من ان اضل او اضل او اذل او اذل او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علي. الذكر عند دخول المنزل. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا ثم ليسلم على أهله. دعاء الذهاب إلى المسجد. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوق نورا ومن تحت نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن أمامي نورا ومن خلفي نورا واجعل في نفسي نورا وعظم لي نورا واجعل لي نورا واجعلني نورا. اللهم اعطني نورا واجعل في عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري ونورا في عظامي وزدني نورا وهب لي نورا على نور. اما دعاء دخول المسجد، اول ما نخش كده دعاء دخول المسجد واحنا اول ما داخلين للصلاه، هنقول اعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي ابواب رحمتك. اما دعاء لخروج المسجد، دعاء خروج المسجد. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم عصمني من الشيطان الرجيم. دي الخروج من المسجد. أذكار الأذان يا أحبابي، يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا
وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول عقب تشهد المؤذن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من أجابة المؤذن، يقول اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آتي محمد الوسيلة والفضيلة، آتي محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته أنك لا تخلف الميعاد. يدعو لنفسه بين الأذان والأقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد. دعاء الاستفتاح: اللهم باعد بيني وبين خطايا كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطايا بالثلج والماء والبرد. سبحانك اللهم بحمدك وبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وجهت وجهي للذكر، وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، فظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، وأهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئتها لا يصرف عني سيئتها إلا أنت. لبيك وسعديك والخير كله بيدك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك تباركت وتعاليت، استغفرك وأتوب إليك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهديني لما اختلف فيه، اهديني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. الله أكبر كبيرة، الله أكبر كبيرة، الله أكبر كبيرة، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلة. هنقولها ثلاث مرات: أعوذ بالله من الشيطان من نفخة ونفثة وهمزة. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لله، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاءك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمدا صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت إلهي لا إله إلا أنت. دعاء الركوع هنقول سبحان ربي العظيم ثلاثة: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، سبوح قدوس الرب الملائكة والروح. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقل به قدمي. سبحانك، سبحان زي الجبروت، دي كله في ايه؟ دعاء الركوع. والملكوت والكبرياء والعظمة، دعاء لرفع، دعاء الرفع من الركوع: سمع الله لمن حمد، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وما بينهم وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. دعاء السجود: سبحان ربي الأعلى، هنقولها ثلاث مرات يا أحبابي: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، سبوح قدوس الرب الملائكة والروح، دي دعاء السجود. اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، اللهم اغفر لي ذنبي كله. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافيتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك وأعوذ بك منك لا أحصي من ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. دعاء الجلسة بين السجدتين، وانت جالس بين السجدتين هنقول رب اغفر لي رب اغفر لي، اللهم اغفر لي وارحمني واهديني واجبرني وعافيني وارزقني. تدعي زي ما تحب. دعاء سجود التلاوة.